السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنبتدي أول درس في مجموعة التطبيقات العملية سواء للبوستات أو البروشورات أو البيزنس كارد وما خلافه من أنواع التصميم. في المجموعة ديت إن شاء الله هنحاول نتبع طريقة جديدة، مش مجرد إن أنا أنزل لك صورة أو حاجة وأقول لك طبق ورايا نفس الصورة، لا إحنا عايزين نتبع الطريقة العملية. لما يكون عندي عميل هيطلب مني، فأنا إيه الخطوات اللي أنا بعملها؟ بخش على مواقع إيه، بعمل التغذية البصرية وما إلى ذلك. مش مجرد إن أنا أنزل لك لينك اقول لك ديت صوره وديت صوره وطبق ورايا في تجميعة الصور علشان نعمل البوست بتاعنا. فخلينا نبتدي اول درس في المجموعه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول ما ابتدي اشتغل افتح برنامج الفوتوشوب او نيو فايل وابتدي احدد المقاس اللي انا محتاجه. طيب المقاس اللي انا محتاجه هيكون كام في كام؟ يعني مثلا العميل قال لي انا عايز اعمل بوست للفيسبوك او للانستجرام او للسناب شات، ايا كان المكان اللي البوست رايح له دلوقتي، العميل مش عارف المقاسات ديت. فانا في الحاله ديت هدخل على جوجل مثلا واقول له سايز فور سوشيال ميديا ونحاول نختار الاصدارات الجديده يعني 2022 او 2021، لان المقاسات ديت بتتغير من كل سنه وسنه. يعني مثلا ممكن نلاقي المقاس بتاع الفيسبوك 2022 غير بتاع 2018، فنحاول ناخد اخر اصدارات. مثلا دلوقتي انا دخلت على جوجل وهقول له سايز فور سوشيال ميديا، بلاقي حاجات زي كده. انا هختار مثلا حاجه زي بتاعت 2022 واشوف بيقول لك البروفايل فوتو مثلا للانستجرام ده مقاسه، للفيسبوك ده مقاسه، لتويتر، للينكد ان وهكذا. انا بعد كده خرجت المقاس واتكلمنا في الريزوليوشن واتكلمنا في الحاجات دي قبل كده في واجهه البرنامج ولينك الدرس موجود فوق. طيب عملت كريت وابتديت ان انا ادخل على الملف بعد ما انا عملت له المقاس بتاعه. اول حاجه اعملها اروح اجيب الصوره بتاعتي. طيب انا دلوقتي العميل ما بعتليش صور، يعني العميل قال لي اعمل لي بوست لمطعم برجر مثلا بس ما بعتليش صور البرجر. فانا بحاول ادخل على مواقع خاصه بالمصممين. في الحاله دي احنا ما بنخشش على جوجل، ليه؟ لان جوجل بيكون الريزوليوشن بتاع الصور بتاعتها قليله، فاحنا بنخش على مواقع تانية يكون فيها ريزوليوشن عالي. ممكن مثلا موقع من اشهر المواقع اللي هو فري بيك، ولينك الموقع موجود تحت. انا النهارده مثلا هعمل بوست لمحل شوز جزم مثلا، فانا محتاج ان انا اكتب ايه، بوتس او شوز مثلا، يبقى ايه شوز اند بوتس مثلا حاجه زي كده، وابتدي اشوف صوره تنفع تكون للبوست بتاعي. مثلا الصوره دي كويسه، الصور مثلا الصور ديت كويسه، انا شايف ان الصور ديت مناسبه. هقول له داونلود وبعد كده فري داونلود. اختار المكان اللي هينزل فيه على الديسكتوب مثلا كده، الملف نزل معايا على الديسكتوب. هفتح الملف اشوف الصيغه الموجوده فيه، يعني مثلا ديت صوره انما ديت صيغه مفتوحه، للاسف هي صيغه الستريتور بس انا ما عنديش مشكله. هفتح صيغه الالستريتور بتاعتها اللي هي الاي بي اس، فتحت معايا الصور بالشكل ده. انا دلوقتي هشوف صوره الجزمه اللي انا محتاجها، مثلا ممكن اخد السودا ديت. بس نخلي بالنا انا لو خدت الجزمه دلوقتي السودا دي نازله معاها الشادو بتاعها، انا مش محتاج الشادو، فانا ممكن دلوقتي اقول له ايه ان جروب، فك لي الجروب دوت، وانا مش محتاج الشادو ده. وهنا برده في شادو انا مش محتاجه، يبقى انا كده هاخد الجزمه بس من غير الشادو بتاعها. وخدت الصوره كنترول سي واجي على الفوتوشوب واقول له كنترول في. هنا بيقول لي انت عايزها ايه؟ والله احنا بنحب السمارت اوبجكت، قلنا علشان الصوره لما بتكبر وبتصغر ما بتبكسلش، وطبعا اتكلمنا في الموضوع ده قبل كده ولينك الدرس بتاعها موجود فوق. واقول له اوكي. نزلت معايا الصوره، ممكن اكون محتاج ان انا اكبرها شويه بالشكل ده مثلا. تاني ممكن يكون الحجم ده مناسب اهو. يبقى انا كده خدت الصوره بتاعه العنصر اللي انا هبتدي اعمل عليه التصميم بتاعي. ممكن اكون عايز اعمل لها كنترول تي، كليك يمين واعمل لها العكس هوريزونتال الناحيه الثانيه كده مثلا. ممكن اعمل لها دوران بالشكل ده. كده انا اخدت الصوره، ابتدي اعمل الباك جراوند بتاعها. اعمل باك جراوند بالشكل ده. انا بحب عموما الباك جراوند بتاعي دايما يكون اديتابل، يعني اكون عامله بالشكل ده. ليه؟ محتاج ان انا اغيره دلوقتي، فانا هروح اخد مثلا لون اهو وابتدي اغير فيه زي ما انا محتاج. في اي وقت حبيت مثلا دلوقتي انا عامل تصميم الباك جراوند كده، حبيت اغير اللون، خلاص برجع له اهو مثلا بالشكل ده. وممكن اعمل الجزمه دي اخد منها كوبي بالشكل ده وكليك وكنترول تي وابتدي اعمل لها ايه، انعكاس بالشكل ده، وابتدي اظبطها علشان تبقى كانها شادو. طبعا احنا اتكلمنا في الموضوع بتاع الشادو ده قبل كده ولينك الدرس بتاعه موجود فوق.
مثلا بالشكل ده. ممكن احط دي تحت ديت، يبقى انا عايز الصوره المقلوبه تحت والصوره العدله فوق. الصوره المقلوبه اللي هي الشادو مثلا اللي هي دي، هبتدي اعمل لها ماسك مثلا بالشكل ده، وفي الماسك ابتدي اشتغل عليها جريدينت بحيث ان انا اقلل الاوباستي على جزء معين منها. مثلا بالشكل ده. يبقى انا خدت جزء واحد بس اللي هيبقى باين منها، وممكن امسك الليرين دلوقتي واعمل لهم لينك بحيث ان لو واحد فيهم اتحرك التاني يتحرك معاه اوتوماتيك، حتى لو انا ماسك لير واحد بس منهم فالاثنين بيتحركوا مع بعض. اجي ابتدي احط العناصر بتاعتي. طبعا لما باجي احط العناصر يفضل ان انا اعمل جايد ليا، الجايد دوت علشان الحدود بتاعت الكلام مثلا ما تخرجش بره المكان ده، اللوجو ما يخرجش بره المكان ده وهكذا. فانا دلوقتي عايز اعمل جايد بس بمقاسات مظبوطه، فانا باجي من فيو وبقول له نيو جايد لاي اوت اهي. عايز اقسم الصفحه بتاعتي، عايز تقسمها لكام صف وكام عمود، فانا هقول له مثلا بالنسبه للاعمده انا عايز عمودين، ادي عمود وادي التاني. بالنسبه للصفوف انا عايز اتنين، ادي واحد وادي التاني. ليه بعملهم اتنين؟ علشان ابقى موازن الصوره بتاعتي في الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت وهكذا. دي كده الاعمده. الميرجن هي الحدود بقى اللي انا هبتدي ارسم بيها الجايد ده. فالجايد ده انا عايزه يبعد قد ايه عن الشمال. هاجي مثلا من شافت الشمال اقول له انا عايز ابعد 200 بكسل مثلا، في الحاله دي هيبعد من هنا 200 بكسل اهو. لا انا عايز ابعد 100 بكسل مثلا، بعدت عن كل مكان 100 بكسل بالشكل ده وقلت له اوكي. كده انا عملت جايد علشان لما ابتدي اكتب او اعمل اي حاجه ما اخرجش بره المنطقه دي. ليه؟ اصل العين لما بيجي الحاجه على الحدود من هنا على الاحرف بتلاقي ان التصميم، بتحس ان التصميم ناقصه حاجه. التصميم تقول ايه، والله التصميم ده حلو بس في، حاسس ان في حته ناقصه كده مش عارف ايه هي. فالحته دي غالبا بتكون جزء من اجزاء توازن الصوره، وتوازن الصوره بنحتاجه عشان كده بنعمل الجايد ده. اجي دلوقتي وعايز اكتب كلمه مثلا، اكتب ايه نيو فاشون كده، كتبت اول كلمه. مثلا عايز اكتب ايه، انا عايز اكتب نيو فاشون فور سبيشال كاستمر مثلا، سبيشال وكاستمر. طبعا انا كاتب كل كلمه في لاير، عادي جدا انك تيجي تقول له ايه، لا انا عايز اكتب كلهم في لاير واحد، يبقى نيو فاشون انتر فور سبيشال انتر كاستمر مثلا كده. واجي على الباراجراف اقول له انا عايز الكتابه مثلا من الشمال بالشكل ده اهي. واجي على الكاركتر وابتدي اقلل المسافات ما بينهم، ما بين الاسطر بالشكل ده مثلا. انا ظبطتها سواء كده او كده اهو، ما عنديش اي مشكله. همشي على الطريقتين، ادي واحده وادي الثانيه، واخد الكلام ده كله احطه هنا. انا مثلا عايز كلمه نيو فاشون تبقى بخط كبير شويه مثلا 150 ريجولار. انا عايز فور سبيشال مثلا تبقى 200 بولد مثلا. انا افضل طبعا ان انا لما اشتغل بخطوط اشتغل بخط يكون ليه اكتر من وزن، علشان ما نكتبش خطوط كتير في البوست بتاعنا. يفضل ان احنا الخطوط بتاعتنا لا تتجاوز نوعين من الخطوط او 3 خطوط بالكتير قوي. مثلا عايز اكتبها كده واكتب ديت 200 بالشكل ده. يبقى انا عملتها بولد بنفس الخط بس على اكبر شويه. انا عملت اللي فوق خالص 150، فانا ديت ممكن اعملها برضه 150 بس ممكن اعملها بولد، وابتدي اظبط المسافات اللي ما بينهم. ممكن كاستمر ديت نخليها مساويه للنيو فاشن، فهنزودها شويه مثلا بالشكل ده. واجي على الكلام ده خلاص انا مش محتاجه، لو انا مش محتاج اكتب في خطين. عايز اكتب مثلا ان في عرض معين 60% خصم مثلا، فانا دلوقتي ممكن اجي ارسم له دايره مثلا بالشكل ده. والدايره دي بقول له والله لون الدايره مثلا ممكن يكون الفيل بتاعها هيكون لون من الوان الجزمه، اللون ده مثلا، والستروك بتاعها هيكون لونه الاسود مثلا، ونزود الستروك ونخليه خارجي بالشكل ده. وممكن الدايره نفسها نصغرها شويه. يبقى انا كده رسمت اللي هرسم فيها الخصم. ممكن اجي اقول لا كنترول تي وابتدي اضغط مثلا ايه كنترول واعملها كده مثلا كده. عايز دلوقتي اقول له ايه، انا عندي خصم كام 70% 60% اي حاجه
50%. طبعا الخصم بنكتب اوف او ديسكاونت او ارسم على الدايره، او ممكن اكتب له مثلا ايه، لا انا عايز اكتبها على جزئين، فانا هاجي اكتب 50%. ادي واحده، واروح كاتب من على الشمال علشان تبقى برسنت مظبوطه، واكتب اوف او ديسكاونت. عايز ديت الخط بتاعها هيكبر، هيبقى مثلا 130 بولد او بولد ايتاليك مثلا، وديت هتبقى نفس الخط بولد ايتاليك 130. ممكن اللون بتاع البيرسنت دوت اغيره، اقول له لا انا عايز اللون دوت يكون لونه، واقول له ده اسود مثلا. واجي على نفس الحكايه، انا عندي هنا كلمه ايه دلوقتي، كلمه اوف و50% والاليبس او الدايره ديت، الثلاثه هم، انا بقول له الثلاثه، علمت على الثلاث ليرات وقلت له لينك، بحيث ان لو واحده فيهم اتحركت معايا بالغلط الكل بيتحرك مع بعضه، بقت دي كتله على بعضها كده بالشكل ده. مثلا ممكن اجي دلوقتي اجيب اللوجو بتاعي، ايا كان اللوجو دلوقتي اللي انت هتستخدمه. انا دلوقتي مبدئيا هستخدم اللوجو بتاعي انا الشخصي اهو. طيب اللوجو بتاعي دلوقتي يجي لونه فاتح والباك جراوند اللي انا عاملها لونها فاتح، فانا عندي حاجه من الاثنين، يا اغير اللوجو واعمله غامق، يا احط ورا اللوجو خلفيه واعملها غامقه، يا اما اغير الباك جراوند واعملها غامقه علشان الالوان بتاعتي تبان. فانا ممكن اجي على اللوجو واقول له الاف اكس كلر اوفرلاي واقول له مثلا لون اسود، يبقى انا كده غيرت اللون بتاع اللوجو بسهوله جدا اهو. طيب انا دلوقتي مش محتاج الخطوه دي، انا مثلا ممكن اعمل عليه دايره وراه كده هنا في الحته دي اهي بالشكل ده مثلا، والدايره دي انا هقول له ان الخلفيه بتاعتها ممكن يكون نفس اللون اهو، يبقى انا خدت اللون نفس اللون ده. الستروك بتاعها هيكون من الخارج وهيكون لونه اسود، ونبتدي نكبر الستروك شويه، واجيب اللوجو واحطه فوق بالشكل ده مثلا. وممكن اللوجو اقول له لا انا عايز اللوجو كلر اوفرلاي وعايزه لونه ابيض بالشكل ده مثلا. وممكن اجي على الدايره وابتدي اعدل فيها شويه، انا محتاج الدايره ديت تيجي الخط بتاعها ده يجي من هنا كده كانه طالعه لفوق بالشكل ده مثلا كده، كانها نص قوس هنا. انا كده تقريبا حطيت العناصر، فاضل الحاجات مثلا بتاع طرق التواصل بتاعتي. فانا الحاجه اللي انا هعملها ابتدي اروح اجيب السوشيال ميديا بتاعتي، وسائل التواصل. مثلا وسائل التواصل هتكون ايه، والله ممكن تكون فيسبوك والواتساب والانستجرام مثلا ايا كان. فانا محتاج اجيب الايكونز بتاعتها، ابتدي اروح مثلا على موقع زي فري بيك او بينج تري او غيره. طبعا هنشر لكم المواقع اللي احنا بنستخدمها، بنستخدم منها الايقونات ديت. عايز اقول له سوشيال ميديا ايكونز، فبلاقي كل ديت وسائل تواصل اهي، وانا مختار الفري. مثلا هيعجبني حاجه منهم، مثلا ممكن اخد حاجه زي كده اهو، واقول له ايه داونلود فري، وابتدي افتحهم اهو. ممكن اكون محتاج هنا ايه تويتر، فانا هقول له كنترول سي. الكلام ده لو انا بشتغل بالنسخه كراك مش النسخه الاصليه. واجي هنا اقول له كنترول في سمارت اوبجكت من فضلك، واروح مثلا على تاني اقول له الواتساب كنترول سي، وارجع هنا اقول له كنترول في من فضلك، وارجع تاني اقول له انا عايز الانستجرام كنترول سي كنترول في من فضلك، وارجع تاني اقول له انا عايز الفيسبوك مثلا كنترول سي، وارجع هنا اقول له كنترول في من فضلك. طيب انا دلوقتي ده لو انا بستخدم النسخه الكراك زي ما قلنا. لو انا بستخدم النسخه الاصليه فانا يفضل ان انا اكون حافظ الحاجات دي دايما عندي في اللايبراري. يعني لو دخلت دلوقتي عندي على اللايبراري بتاعتي هلاقي ان انا حافظ السوشيال ميديا بوست ديت موجوده. انا بعملها ازاي؟ بفتح اللايبراري هنا اهو، واقول له مثلا انا عايز فولدر جديد كريت نيو لايبراري اهي، اسمها ايه اي حاجه شو انت هتسميها ايه كريت، يبقى ده الفولدر. وابتدي اسحب هنا اهو الوسائل التواصل اللي انا هبقى محتاجها اهي اهي، وهكذا نسحب كل اللي احنا محتاجينه، ودول يفضلوا مخزنين عندي. نرجع كده نشوف نلاقي فين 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 اهي، ادي كل اللي انت حطيته اهو. ابتدي اسحبهم هنا واحطهم هنا. لو فتحت اي برنامج لادوبي هلاقي فيهم كل الملفات دي. انا مثلا عندي اهو، عندي حاجه اسمها سوشيال ميديا ايكونز اهي، يبقى دي السوشيال ميديا لو انا احتجتها بروح واخدها من هنا على طول.
جيت مثلا على وسائل التواصل اهي اللي انا جبتها، ممكن اخدهم كلهم مع بعض، الاربعه دول مع بعض، كنترول تي علشان اصغرهم كلهم حجم واحد اهو. مثلا شفت ان حجمهم كبير فكلهم يبقوا حجم واحد، خدتهم الاربعه كلهم مع بعض وصغرتهم الاربعه مع بعض. وابتدي اوزع التوزيع بتاعتي. انا مثلا هحط ايه؟ الفيسبوك هنا، هحط التويتر هنا، هنا هحط الانستجرام او الواتساب، هنا هحط الانستجرام. كده كلهم مظبوطين مبدئيا. لما خرجوا من هنا اهو، دول خارجين قد بعض بالظبط، ودول ماشيين مع دول بالظبط، ودول من هنا يبقى يمينهم قد، يبقى الجزء اليمين ده قد الجزء الشمال ده، والجزء من تحت قد من تحت، ودول ماشيين مع بعض، دي قدام دي ودي قدام دي. وابتدي مثلا هكتب الوسائل بتاعتي اهي عشان ابقى شايف، يبقى لون مثلا اهو، مثلا كده. وابتدي بقى اقول له ايه، الخط ده كبير عايز اصغره شويه، وادي الايه، تويتر مثلا، وادي الانستجرام، وادي الواتساب، وهنا ده الرقم بتاعي، والله معرفش ايه، ايا كان الرقم اهو. واجي اقول له ايه، لا انا عايزك تيجي تكتب الاتجاه بتاعك يكون شمال، يبقى انا بادئ من هنا زي بعض. ممكن والله لقيت الكلام دوت مش متساوي مع بعض، انا عايز اكبره بس شويه عشان اجيبه هنا كده يبقى ماشيين مع بعض، يبقى ماشيين مع بعض من هنا وماشيين مع بعض من هنا. ممكن لقيت ان انا عايز اضيف حاجه تانية، والله انا ممكن اجي اعمل ايه، ممكن اجي اضيف مثلا حاجه زي كده، اقول له انا عايز 3 اضلاع، بحيث ان انا عايز اعمل مثلث. في المثلث دوت انا عايز ليه ستروك بالشكل ده، ويكون ليه فيل، والفيل بتاعه يكون اللون ده. تي كوبي، واخد ده كنترول تي هنا كده، كنترول تي، كليك يمين فليب هوريزونتال بالشكل ده. مثلا حاجة زي كده ممكن اخد اللوجو بتاعي اهو، واللوجو بتاعي ده انا هلغي الافكت عليه، وعايز ادخل كده اعمل له ستروك، اوكي. وعايز بعد ما اعمل له ستروك الغي الفل بالشكل ده، واجي اقول له كنترول تي، ابتدي اكبر الكلام ده كده مثلا بالشكل ده، وعايز اقول له الكلام ده كله تحت كده، والباستي بتاعته قليله قوي مثلا بالشكل ده. يبقى انا كده حطيت اللوجو، قللت الاوباستي على الاخر بحيث ان هو بس يبقى باين من بره بس كده، لو قربت قوي يبان. وفي اوقات انا نفسي بعمله البوست بتاعي او حاجه، وبروح عامل جزء من اللوجو كده. بكده اكون مثلا قدرت ان انا او احصل على التصميم معاه بالشكل ده. انا شايف ان هو تصميم شيك هادي، ما فيهوش اي لعب كتير، وكل حاجه هنا معايا اديتابل. يعني ايه؟ يعني والله اصل انا دلوقتي لا اصل انا كنت عايز اعمل الخلفيه لون تاني اهو، ما عندكش اي مشكله. ايه اللون اللي انت محتاجه؟ يعني شايفين الوان الخلفيه بتتاثر معايا عادي جدا اهو. مثلا وصلت معايا كده، ممكن محتاج دلوقتي ان انا اعمل ايه، اجي على كل ده واقول له لا ده انت لونك ابيض، لقيت ان كده كان احسن، خلاص. بكده انا قدرت ان انا احصل على التصميم دوت بسهوله. وطبعا في حاجه تانية ممكن نضيفها بتدينا تاثير حلو قوي، ان انا يجي مثلا على لاير جديد هنا اهو، اروح جايب الفرشه وعامل فرشه كبيره كده بحجم الجزمه اهو مثلا كده، واجي اعملها بلون ابيض معايا بالشكل ده.
انا كده اللي يشوف هيلاقي ان انا بوظت التصميم. لا، انا الحقيقه لما باجي هنا بقى في المود وابتدي اخد اوفرلاي او سوفت، واحده من الاثنين دول، شايفين قبل بعد، كاني عملت سبوت على الجزمه كده، نورتها شويه. يبقى انا باجي على العنصر وانوره، اديله نور اهو. وبكده يكون التصميم بتاعي جاهز ان انا ارسله للعميل. اولا انا حافظت على المقاسات بتاعتي، حافظت على التوازن بتاعي. لو صدرت الملف دلوقتي وقلت له فايل اكسبورت از، وانا عايز اخرج الكلام دوت في صورة JPG، بكده نكون عملنا اول بوست لينا في التطبيق العملي. ننتظر ان شاء الله البوست اللي جاي بأمر الله.